السطر البرمجي اليوم هو عبارة عن مجال يجب أن يتم إدخال التاريخ فقط. عندما يدخل أي رقم أي محرف ونضغط انتر نلاحظ أن لا يتم الحفظ. لنلاحظ الآن عندما يتم تسجيل تظهر لنا رسالة يجب إدخال تاريخ فقط، وعندما نضغط كنترول حرف كاف بالعربي فإذا يعطينا التاريخ. فإذا ما هي الأسطر البرمجية الموجودة هنا؟ لنا المتغير الأول والمتغير الثاني. اسم الورقة خاصة وخاصة بالمجال. نعطي أن الورقة الأولى والمجال يجب أن يكون من الورقة الأولى من أي 2 لأي 10. فإذا هذه هي المبرمجة لدينا. تقول الفور، طبعا نحن تم تسجيل ليس بالمديول، تم تسجيلها في الشيت 1 عند أي تغيير يصنع بورقة العمل. فإذا يقول إذا أي عملية تغيير موجودة في هذا المجال يتم التحقق إذا قيمة هذا المجال لا تساوي الفراغ، وقيمة هذا المجال لا تساوي التاريخ. فإذا تحقق هذا الشرطان يجب أن يحذف ما تم تسجيله، ما يحتويه المجال، ما يحتويه الخانة، ما تحتويه الخلية، وتظهر رسالة تقول يجب إدخال التاريخ في هذا المجال، وتنتهي الإف وينتهي الفور وتنتهي البرمجة. فإذا من البرمجات الجميلة جدا يجب أن ننتبه لنفعلها. يمكن أن نستعيد لها بأرقام، يمكن أن نستعيد لها بنص، وبذلك نتحكم مع المستخدم بأن يدخل ما نحن نريده. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا. معكم مبرمج جون جوزيف قصر.